السلام عليكم، أهلا وسهلا، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. إن شاء الله يلقاكم كاملين بخير وعلى خير. فيديو اليوم غادي تشوفوا فيه سمر اوتفيت ايدياز 2026 بلمسة شيك اي لاكجري كتناسب المحجبات وغير المحجبات. إلا كنتي كتقلبي على ترانسفورمي ان لوك سامبل او ان لوك كي باغي شير أو موديست فاشن انسبيراسيون مع توني إليغانت، سهل التطبيق. هاد الفيديو معمول ليك. غنشوفوا مع بعضياتنا تنسيقات البليزر والقميص الأبيض بطرق عصرية، كيفاش تعطيك ستيل بروفيسيونيل اي كلاسي سواء الخدمة ولا الخرجات اليومية. وكذلك أحدث تريندي بالنسبة لحقائب اليد من زارا اللي كيعطيوك لمسة لوكس. كذلك غتشوفوا معايا أحذية من شي ان اللي نقدروا يعني نسقوهم بطريقة تخلي اللوك ديالنا يبان غالي. وخليك معايا حتى الآخر باش تاخدي فاشن تيبس بسيطة ولكن قوية، ترفع ستايلك وتخليك ديما إليغونت اي كونفيدون في كل إطلالة. وإلا كنتي أول مرة كتشاهدي القناة فما عليك إلا أنك تنضمي بالاشتراك أو سبسكرايب وتضغطي على زر اللايك، وكذلك أنك تضغطي على زر الجرس باش هكذا يوصلكم إشعارات الفيديوهات. كنتمنى أنكم تكملوا الفيديو حتى الأخير حيت فيه تنسيقات أنيقة وراقية كتستاهل أنكم تكملوها عليها. كذلك بعض النصائح اللي غادي تستافدوا منها، وتشوفوا معايا فستان مناسبات أو لا غوب دو سواغي اللي راقية جدا وغادي تعجبكم في آخر الفيديو. وشكرا لكم. شوفوا معايا هاد التنسيقه اللي اختارت فيها هنايا، هاد البلوسي اللي جا انيق. كتشوفوا معايا كيفاش قدرت انها تميلونجي الالوان، هنا الاصفر مع البلوسي. كذلك هاد البليزر او هاد لافيست اللي جات بالاورانج. هنا اختارت مع هاد الحزام اللي جا بحال شي صايه قصيره. كتشوفوا معايا الاناقه كيجي بحال هكا. كذلك الاورانج مع الاسود اللي جا راقي جدا. كذلك كتشوفوا معايا اونصومبل اللي هنايا كيجيب هاد الوردي باودر كما شفتوا مع الابيض. لفت الحجاب يعني دارت الديكراتي ديال الوردي اللي جا هنا الفوشيا كما كتشوفوا. اخر صيحات الموضه بالنسبه لزارا كما كتشوفوا معايا، يعني من الحقائب اليد الانيقه اللي صيف 2026. كذلك هاد الاحذيه من شي ان اللي راقيه جدا. كتشوفوا معايا كيفاش قدرت انها توالمها مع حقائب اليد ومع لي زاكسيسوار اللي يقدروا يجيو معاهم. هنا هاد الحذاء اللي جا بحال هكا مشبك، كذلك هاد الصندال اولا هاد الصنداله اللي جات بحال هكذا بالمارون في هاد الوريدات، وهاد الشكل هذا حتى هو اللي جا راقي. الصندال للمناسبات اللي جات بهاد الطالون اللي كيجي بحال هكا مريح في البيسه ديالته، كذلك هاد الشكل هذا. ما تنساوش تقولوا لي في التعليق إن صندال أو لا إن حذاء اللي عجبكم. كذلك كتشوفوا معايا هذا التنسيقات بالنسبة لافيست أو البلايزر بالألوان اللي جاو راقيين وأنيقين. هنا الألوان كيفاش قدرت أنها تنسقهم مع البنطلون ديال الجين، سواء مع لي جيب سواء مع كذلك هذا لي جيب ديال الساتان اللي جات راقية بهذا اللون نيود. كذلك هنا البنطلون جين اللي جا مع هاد اللون الوردي في البليزر مع بلو مارين في لفة الحجاب مع حقيبة اليد. دمج الألوان مع بعضياتها فكيعطيو واحد الأناقة وإطلالة بستايل راقي وأنيق بقيمة شرائية اللي غالية. كتشوفوا معايا هادو بعض التنسيقات اللي كيجيو حتى هما انيقين وراقيين مع هاد الشوميز اولا هاد البلوزه او لي فيست جيلي اللي كتشوفوا معايا كيفاش قدرت انها تبدل لوك بهاد الفولار هذا اللي كيعطيهم واحد اللمسه مع هاد جيب ابوا اللي حتى هما راقيين ولو طوندونس هاد السنه شفناهم بزاف في الفيديوهات. كذلك هذا ميلونج ما بين المارون وما بين البيج كما كتشوفوا هنا البليزر او لي فيست. غتشوفوا معايا بزاف ديال التنسيقات بالنسبة للبنات، سواء البنات اللي كيبغيو يمشيو للخدمة أو للعمل أو للجامعة، كيبغيو شي حاجة اللي تنسيقات اللي مناسبة مع البليزر أولا لابيس. هادو بعض التنسيقات اللي كتشوفوا معايا اللي أنيقين جدًا، اللي يعني مناسبين لفصل الصيف، وكيفاش تقدروا حتى تميلونجيو الألوان. هنا كتشوفوا معايا هاد البيج اللي كيجي راقي مع المارون. كذلك كتشوفوا معايا هاد شكل ديال البلوزة اللي جات نقشة النمر مع التنورة بليسي مع لا سانتور. كذلك هذه البلوزة اللي جات حتى هي بالبلو مارين. كذلك فستان اللي بلو ورود كما كتشوفوا هنا الوردي مع الأبيض، يعني واحد الميلونج اللي أنيق جدًا في هاد التنسيقات كاملين. كنتمنى أنكم تكونوا كتاخدوا معايا أفكار. هادو أونصومبلات اللي عمليًا يعني وكيكونوا شيك وأنيقين وراقيين. فغادي نعطيكم البنات بعض النصائح كنتمنى أنكم ديروا بيهم.
فكل فيديو يعني كنعطي بعض النصائح، فإلا كنتِ غتختاري الألوان فاختاري دائمًا neutral couleur بحال الأبيض، البيج، الأسود، هادو كيعطيوك style chic et minimal. كتعرفوا أن يعني neutral couleur هي الألوان محايدة، وكذلك القميص الأبيض أولا الشميز الأبيض مع البليزر يعني كيعطيو واحد الكومبو غانيون وراقي. هنا كتشوفوا معايا كيفاش قدرت أنها تدخّل هاد الأنسومبل اللي من الكتان أولا اللينين أولا لولان، كيفاش قدرت تلبسوه بشتى الطرق يعني وتنسيقات اللي مختلفة. فكذلك هاد الفستان اللي جا أنيق جدًا بالأورانج مع هاد الصندال كما كتشوفوا معايا، يعني من تنسيقة بسيطة كتبان يعني بقيمة شرائية غالية بطرق سهلة وبسيطة. فهاد التنسيقات يعني هادو بعض التنسيقات بالنسبة للشوميز أولا القميص، التنسيقات اللي أنيقة تقدروا تلبسوها مع قطع أساسية مثلًا البونطالون ديال الجين أولا هاد البونطالون اللي لابسة حتى هي فيها هاد الخطوط بحال هكدا مع التنورة اللي فيها هاد الورود كيف ما شفتوا معايا، يعني قدرت أنها تنوّع في التنسيقات ديالها بالنسبة للقميص. فكتشوفوا معايا أن هذا الأنسومبل كذلك اللي فيه تنورة مع هاد البلوزة اللي كتجي راقية، فهاد الأنسومبلات دائمًا كيجيو عمليين تقدروا تلبسوهم مع مجموعة من القطع الأساسية اللي كتكون في الخزانة ديالك. كذلك هذا أنسومبل هنا كتشوفوا معايا هاد اللون اللي ولا طوندونس هاد السنة في فصل الصيف، كتشوفوا معايا أنها اختارت هاد حقيبة اليد اللي جاو فيها مجموعة من الألوان اللي عطاو واحد المنظر أنيق وشيك. فكتشوفوا معايا كذلك هاد البليزر كيفاش غتقدر أنها تنسقها مع قطع اللي اختارتها بحال هاد جيب بحال هاد البول كما كتشوفوا معايا. فدائما كنعرفوا كذلك هاد الكارديكان اللي كيجي مشبك بهذا الشكل هذا. فكنعرفوا ان البليزر او لافيز كيعطيك مباشره لوك بروفيسيونيل اي كلاسي سواء في الخدمه ولا في الخروجات ديالك. هنا اختارت مع هاد لي بغاسلي اللي جاو انيقين مع الكارديكان مشبك، وهاد البونطالون اللي كتشوفوا معايا كيجي واسع بهاد الألوان اللي كيدخلوا فيه. دائمًا البلو سيال لا يُعلى عليه، كما كتشوفوا معايا أنه معاه هاد الشال اللي كيجي بحال هكدا من الأمام تقدروا تضيفوه بأي طريقة عجباتكم مع هاد الشوميز هادي اللي اخترت معاها الأبيض. فالبلو سيال كنعرفوا دائمًا كيتماشى وكيتواتى أكتر مع الأبيض. كذلك هذا فستان أو كسيوة اللي مناسبة كتجي بحال هكا بالأزرار ذهبية. يعني سامبل هنا اختارت سامبل بدون إضافات كتجي طويلة بالمارون. كذلك التنورة اللي جات أنيقة بهاد لا سانتور دوبل. يعني كنت عطيت حيلة كيفاش تقدروا تخرجوا هاد لا سانتور دوبل بهاد الطريقة هادي. البنات غتشوفوا معايا أجمل فستان أنيق للمناسبات أو robe de soirée. كنتمنى أن هذا الفيديو يكون عجبكم ووصلنا للنهاية، ونتلاقى معكم في فيديو قادم إن شاء الله. بسلام عليكم.